يعني انا الجرس على جاري. hey جاري، افتح الباب، hey افتح الباب. والله هذا شيء غريب، وين هذا جاري؟ hey، على ما اعتقد المنزل فارغ، على ندخل ورا. ايه، والله مو في اي احد هون، شيء غريب هذا، دائما يكون في المنزل. لا، مو علي أن اسكت على هذا، راح اذهب وابحث عن جاري. يلا خلينا اذهب. اي، شنو هذا؟ والله هذا كوخ، اول مرة اعرف اي الحتة. اي، والله هذا صديقي دودو. اي صديقي دودو، اي شنو اللي جابك هون؟ ايه والله الناس طردوني لأن أني كنت عم أفعل إزعاج. اي والله انا مو اريد ان اقول انك تستحق هذا، لكنك جاري، مو يجب ان اسمع على هذا، يجب عليك ان تاتي.